السلام عليكم. هاد الفيديو خاص بالطلبة د الإسيس باركور إيكونومي إي جيستيون لا ماتيغ انفورماتيك ابليكي. أنا درت هاد الفيديو باش تاخدو فكرة على الماتيغ وشنو كيكون فيها في لي زيكزام. بالنسبة للانفورماتيك ابليكي كيكون في ليكزام إما بارتي تيوريك أو لا بارتي براتيك أو هما بجوج. بالنسبة للبارتي تيوريك يكفي أنك دير واحد الريزومي للكور ولا تشوف لي كيسيون دي زونسيان اكزامان. وبالنسبه للريزومي انا كنحاول نصوب واحد الريزومي وان شاء الله غير يكمل نبوبليه في الجروب. بالنسبه للبارتي براتيك هي اللي مهمه شويه. كتكون واحد كيكون في ليكزام واحد لي كيسيون ديريكت سو فورم ديال لي روكيت اس كيو ال ابارتير واحد الموديل لوجيك دو دوني كتعطيك الاستاذه. بالنسبه للموديل لوجيك ها لا ديفينيسيون ديالهم حداكم. هو كيكون عباره على واحد لي طابل وهاد لي طابل فيهم لي شون و لي زاتريبي. وها ليكزومبل كما كاين في الصوره. بالنسبه للموديل لوجيك دو دوني كيكون على هاد الشكل هذا، في حين ان ا و بي و سي كيتسماو لي طابل، لي شون من الان حتى ل11 هادو كيتسماو لي شون ولا لي زاتريبي. هاد الاسماء مهمين باش تقدر تعرف تجاوب على لي روكيت اسكيل اللي كيتعطاو في ليكزام. بالنسبه للشون 1 شون 5 و شون 9 راه مسطر عليهم بواحد لا لين، هادو كيتسماو كلي بريمير ديال لي طابل. بحال دابا الشون 1 هو الكلي بريمير ديال لا طابل ا، هو واحد لو شون كيميز طابل او كيكون انيك يعني ما كيتعاودش. اما بالنسبه للشون 1 اللي كاين في لا طابل سي مسطر عليه دولين، هذا كيتسمى كلي اترونجير. اش كيعني كلي اترونجير؟ يعني هو كيكون ديجا تستعمل كلي بريمير في شي طابل وكيولي تستعمل في طابل وحده اخرى كيتسمى كلي اترونجير. نشوفوا اكزومبل باش نزيدو نفهمو اكثر. بالنسبه لكلي بريمير كلي اترونجير عندنا اكزومبل ديال لا طابل ايتيديون فيها سي ان او لو نون و برينون و دات نيسونس، هادو كيتعتبروا دي شون. مي سي ان او كيتعتبر انه كلي بريمير ديال لا طابل ايتيديون. كذلك بالنسبه لا طابل موديل كاين ريفيرونس و انتيتولي. ريفيرونس هو لا طابل هو الكلي بريمير ديال لا طابل موديل. بالنسبه لا طابل نوت عندنا نيميرو ريفيرونس و سي ان او نوت فينال. نيميرو هو الكلي بريمير ديال لا طابل نوت. اما بالنسبه الريفيرونس اللي كاين في لا طابل نوت هو سي ان او اللي كاينين في لا طابل نوت، هادو كيتعتبروا كلي اترونجير حيت ديجا كانوا كلي بريمير في لا طابل مير ايتيديون. بالنسبه لي روكيت اس كيو ال، روكيت اس كيو ال كيكون ها ليكزومبل كيكونوا كتكون سيليكت فروم وير جروب باي هافين. اجي دابا نعرفوا شنو اي حاجه شنو فيها. بالنسبه لسيليكت هذه اللي كتخص لافيشاج، هذا هو اللي كيكون مطلوب منك في لا كيسيون. هاد سيليكت يمكن لها يكون فيها اما لي شون 1 شون 2 شون 3 ولا فونكسيون 1 فونكسيون 2 اكسيتيرا. بالنسبه للفروم هذه كيكونوا فيها لي طابل 1 طابل 2 طابل 3 على حسب شنو كتستعمل. بالنسبه للوير كاين لي كونديسيون و لي جوانتير. بالنسبه للجروب باي كاين لي شون 1 شون 2. بالنسبه للهافين كتكون كونديسيون. هادو ضروري، هادو خصهم يتحترموا باش انك تصوب روكيت اكس اي ال. الا مشيتي درتي لي طابل بحال في سيليكت هي انكوريكت، يعني خصك تحترم هادشي. بالنسبه للروكيت اسكيل بوسيبل كاين اما تكون عندي هاد الروكيت على الشكل هذا وهذه اقل روكيت يعني يكون فيها غير سيليكت و فروم. كاين روكيت بحال هاد الشكل فيها سيليكت و فروم و وير. عاوتاني كاين روكيت سيليكت و فروم و وير و جروب باي. كاين سيليكت تقدر تكون فيها غير سيليكت فروم جروب باي. كاين روكيت تكون جامعهم كاملين. كاين حاجه وحده هي داك هافين ما يمكنلاش تكون حتى تكون جروب باي، يعني ما يمكنليش نلقى روكيت فيها سيليكت فروم وير هافين بلا جروب باي. هذه كونديسيون ضروري. كاينه واحد الكونديسيون وحده اخرى هي داك الجروب باي، داك لي شون اللي كيكونوا في جروب باي هما لي شون اللي كيكونوا في سيليكت. بحال دابا عندي سيليكت فيها شون 1 شون 2 حتى جروب باي نلقى شون 1 شون 2.
عندي سيليكت فيها شون 1 شون 2 شون 3 حتى جروباي تكون فيها شون 1 شون 2 شون 3. بالنسبه لي فونكسيون كاينين هاد لي فونكسيون اللي كنعرفو. كاين افي هي لافريج يعني كتكالكولي لا موين ديال شي حاجه. كاينه كاونت كتكونتي لو نومبر دو لين. كاينه ماكس ان كتعطيك لو ماكسيموم. مين ان كتعطيك لو مينيموم. كاينه سام ان هي كتعطيك لا سوم ديال شي حاجه. وكاينه اوردر باي هذه كتخص الكلاسمون. عندي جوج دوكا فيها. كاين اوردر باي ديسك يعني كلاسمون دي كرواسون. كاين اوردر باي اسك كلاسمون كرواسون. نشوفوا دي زوكزومبل عليهم. كاين سام بري يعني كتعطيك لا سوم دي بري. كاين افريج نوت كتعطيك لا موين دي نوت. كاين اوردر باي نو اسك يعني لي نون كلاسي باغ اوتر كرواسون. كاين اوردر باي نوت ديسك لي نوت كلاسي باغ اوتر دي كرواسون. كاين ماكس نوت يعني لا نوت لا بلي اوت. بالنسبه لهذا الفيديو هذا عطيتكم غير باش تاخذوا فكره. وان شاء الله الفيديو الجاي غنبداو نطبقوا هاد لي روكيت اس كيو ان شاء الله. السلام عليكم.